السلام عليكم، اهلا بيكم يا جماعه في حلقه جديده النهارده من الحكايه جت كده. استمرارا طبعا لحلقات المصطلحات، احنا النهارده اخترنا لكم 4 مصطلحات. ممكن الناس تسمعهم كتير برضو، بس يعني ممكن ما يكونش عندهم معلومات كتيره عنه. فحبينا تبقى الناس عارفه او نوضح لهم بعض المعلومات عن المصطلحات دي. ان شاء الله تبقى مصطلحات خفيفه ولطيفه، يعني وكشرحها يبقى مثير بالنسبه للناس ومميز بالنسبه لهم. نبدأ النهارده بأول مصطلح وهو تأميم قناة السويس. طبعا احنا عارفين كلنا تأميم قناة السويس واتفرجنا على الأفلام، بس إيه هي قصة قناة السويس؟ تعال نقولها من بدري أو من الأول. أولا قناة السويس هي عبارة عن ممر ملاحي بيفصل أو بيوصل البحر المتوسط بالبحر الأحمر. طول الممر ده حوالي 193 كيلو، واللي بيفصل ما بين برضه سيناء وما بين باقي مصر، يعني بيفصل ما بين قارة آسيا وقارة أفريقيا. الممر الملاحي ده يعتبر مزدوج، يعني رايح جاي، عبارة عن قوافل، قافلة الشمال وقافلة الجنوب. ابتدى فكرة إنشاء القناة دي طبعا من العصور القديمة، يعني من أيام الفراعنة كان في قناة بتربط البحر الأحمر بنهر النيل، وكذلك أيام الفتح الإسلامي كان في قناة بتربط برضه بالبحر الأحمر نهر النيل اسمها خليج أمير المؤمنين. لكن قناة السويس بفكرها الحديث ابتدت مع الحملة الفرنسية. فكر نابليون بونابرت لما احتل مصر إن هو يربط البحر المتوسط بالبحر الأحمر، بس فشلت الفكرة عشان كان في معوقات هندسية وحسابية ما قدروش إن هم ينفذوها. بعد كده ايام محمد علي برضو حاولوا ان هم ينفذوها، بس برضو فشلت، او محمد علي رفض الفكره نفسها عشان ما يكونش ذريعه ان الدول الاوروبيه تتدخل في مصر. لكن سنه 1854 فرديناند ليسيبس، طبعا احنا عارفين الاسم ده كويس، ده قدر ان هو يحصل على امتياز من خديوي مصر او حاكم مصر اللي هو سعيد باشا بان انشاء قناه السويس. بالفعل اقنع السلطان العثماني وحصل على امتياز القناه. امتياز القناه عشان دي مهمه جدا، يعني ان الشركه او الشركه اللي هيأسسها ديلي 6 هتقدر تدير القناه ولها نسبه كبيره من الايرادات لمده 99 سنه. وبالفعل ابتدى حفر القناه سنه 1859، واستمر حفر القناه حوالي 10 سنين. خلال العشر سنين دي مات أكتر من 120 ألف عامل مصري في الحفر بسبب الأوبئة أو بسبب الظروف الصحية السيئة أو بسبب الظروف التغذية السيئة بسبب إهمال الشركة. فمات تقريبا حوالي 120 ألف عامل مصري أثناء حفر قناة السويس. وانتهت أعمال حفر سنة 1869، وافتتحت القناة في نوفمبر 1869 بحفل افتتاح رهيب أو كبير جدا، يعتبر من أكثر الحفلات عبر التاريخ بذخا وإسرافا. خديوي اسماعيل صرف باسراف ودعا ملوك وامراء اوروبا في الحفل ده. وابتدى القناه من سنه 1869 لحد وقتنا دلوقتي. في اثناء طبعا الفتره دي، يعني على مدار ال 150 سنه ده حصلت احداث ابرزها ان خديوي اسماعيل سنه 1875، طبعا من استدانته او كان على مصر عليها ديون كتير، قرر ان هو يبيع حصه مصر في قناه السويس لبريطانيا، وبكده بريطانيا بقت الجانب المسيطر على قناه السويس، بالاضافه طبعا لفرنسا. وبرضه الشيء بالشيء يذكر سنه 1910 حاولت الشركه ان هي تمد الامتياز 40 سنه كمان، يعني بدل ما يخلص سنه 1968 يخلص سنه 2008، بس ده طبعا اترفض بسبب قوه الحركه الوطنيه وان هم قدروا يشكلوا جبهه قويه، واترفض في الاخر المشروع او الفكره ان هم يمدوا الامتياز. بعد كده نيجي لتاميم قناه السويس. يعني ايه تاميم قناه السويس؟ لحد سنه 56 كانت زي ما قلنا شركه قناه السويس هي شركه عالميه تمتلك فيها الحكومة البريطانية وفرنسا ومساهمين في أوروبا، يعني شركة دولية هي اللي بتدير قناة السويس. مصر بعد سنة 52، بعد ثورة 52، الرئيس جمال عبد الناصر قرر إن هو عاوز يبني السد العالي، بس طبعا السد العالي محتاج تمويل كبير. سنة 55 مصر حاولت مع البنك الدولي اللي بتمثله طبعا أمريكا وبريطانيا والدول الكبرى إن هي تمول السد العالي، بس طبعا اترفض، او امريكا سحبت تمويل السد العالي ووراها بريطانيا وفرنسا بطريقه حتى اتوصفت بمهينه لمصر. وهنا قرر جمال عبد الناصر ان هو يأمم قناه السويس علشان الدخل اللي بيجي من قناه السويس يساهم في انشاء السد العالي. من هنا جت فكره انشاء تأميم قناه السويس. في 26 يوليو 1956
اعلن جمال عبد الناصر تاميم قناه السويس. يعني ايه تاميم قناه السويس؟ يعني قناه السويس بقت ملك للحكومه المصريه، ما بقتش شركه عالميه ليها مساهمين وناس تمتلك فيها اسهم، لا بقت ملك للحكومه المصريه، والحكومه المصريه هي اللي هتدير. وكنتيجه لتاميم قناه السويس في الاول بريطانيا حاولت، وفرنسا طبعا بالذات، حاولوا يضغطوا على مصر ان هم سحبوا المرشدين اللي هم بيمشوا قناه السويس. المرشدين دول اللي هم اللي بيرشدوا السفن في القناه علشان يثبتوا عجز مصر عن اداره القناه. بس طبعا مصر قدرت تثبت العكس، وقدرت ان هي تدير القناه بمرشدين مصريين، واثبتت للعالم ان هي قادره ان هي تدير قناه السويس. بعد كده اتجهوا للضغط الاقتصادي. طبعا الحكومه البريطانيه والحكومه الفرنسيه جمدوا اموال مصر في البنوك عندها، والخيار الاخير اللي هو الحرب، اللي هو العدوان الثلاثي على مصر. طبعا باتفاق من بريطانيا وفرنسا واسرائيل، الثلاث دول اتفقوا ان هو اسرائيل هتهاجم مصر الاول، وبعد كده تتدخل بريطانيا وفرنسا في الحرب، بداعي ان هي عاوزه تحمي قناه السويس من الحرب، وتطلب من بريطانيا من مصر واسرائيل ان هم ينسحبوا بعيد عن قناه السويس علشان بريطانيا وفرنسا تحتل قناه السويس وهي اللي تديرها. طبعا دي كانت خطه بالاتفاق مع اسرائيل عشان بريطانيا وفرنسا يقدروا يحتلوا قناه السويس، ولكن طبعا كلنا عارفين ان العدوان فشل، وانتهى بانسحاب بريطانيا وفرنسا وانسحاب اسرائيل بعد كده من سيناء سنه 57. وانتهى العدوان بان قناه السويس اصبحت مصريه بتدار بايد مصريه لحد وقتنا الحالي. فهي دي كانت نبذه سريعه عن قناه السويس، نشاتها ومراحلها بشكل سريع، وايه هو يعني ايه تاميم او ان القناه بقت تبع مصر. نيجي لتاني نقطة أو اسم، هو البنك الأهلي المصري. طبعا البنك الأهلي المصري كل الناس عارفاه، وأكبر بنك في مصر، بس ناس كتير أوي ما تعرفش تاريخ تأسيسه أو نشأته أصلا أو أصله كان إيه. البنك الأهلي فعلا هو أكبر بنك في مصر، تم إنشاؤه في يونيو سنة 1898 بالاشتراك ما بين واحد اسمه رفائيل سوارس، والتعاون مع واحد بريطاني اسمه إرنست كاسل. راس مال قد ايه؟ حوالي مليون جنيه استرليني. هو في الاول اصلا البنك الاهلي اول ما اتنشا كان يعتبر ممثل لسيطره الاجانب على الاقتصاد المصري، يعني زي ما احنا قلنا ان هو كان نصه تقريبا بريطاني. بس طبعا مع مرور الوقت البنك الاهلي بدا يتطور، وبدا يخلي او يعتمد اكتر على المصريين في ادارته، لحد ما دلوقتي البنك الاهلي تقريبا بيمتلك اكتر من 600 فرع في مصر، بالاضافه لمكاتب التمثيل والمكاتب الموجوده في المنشات السياحيه اللي هدفها طبعا العملات الصعبه، مكاتب التمثيل الخارجيه اللي موجوده بره مصر في دبي وفي لندن في نيويورك في الصين، ففي مناطق كتيره من العالم. كمان ان البنك الاهلي المصري ناس كتير ما تعرفوش كان بيقوم باعمال البنك المركزي في الخمسينيات. يعني هو كان بيقوم، كان هو كانه البنك المركزي في الخمسينات ولحد نص الستينات. في اوائل الستينات تم تاميم برضو البنك الاهلي، يعني بدل ما كان شركه خاصه او بنك خاص له ناس مستثمرين فيه، الدوله استحوذت عليه واممته واصبح قطاع عام او اصبح تابع للدوله. وفي منتصف الستينات برضو زي ما قلنا كان فضل البنك الاهلي يقوم باعمال البنك المركزي في المناطق او الاماكن الموجوده في مصر اللي ما فيهاش فروع للبنك المركزي. واللي كتير ما يعرفوش ان البنك الزراعي المصري الموجود حاليا هو في الاول تم انشاؤه من قبل البنك الاهلي المصري سنه 1902. وفي سنه 1975 البنك الاهلي المصري بالتعاون مع بنك امريكي اسمه تشيس مانهاتن قاموا بتاسيس بنك السي اي بي اللي هو موجود حاليا. يعني اساس اصلا بنك السي اي بي كان بالتعاون ما بين البنك الاهلي وما بين تشيس مانهاتن بنسبه حصه، يعني البنك الاهلي له 51% وتشيس مانهاتن له 49% من النسبه. وفي سنه 87 باع بنك تشيس مانهاتن نصيبه للبنك الاهلي المصري. كده البنك الاهلي المصري كان يعتبر مستحوذ على بنك السي اي بي. وبعد كده على مرور الفترات بدأ البنك الأهلي المصري يبيع حصته في بنك السي اي بي بالتدريج لحد ما بقى بنك السي اي بي بنك مستقل تماما. كمان البنك الأهلي المصري يعتبر من البنوك، ثلاث بنوك ملك الحكومة المصرية، يعني البنك الأهلي المصري وبنك مصر وبنك القاهرة، هم دول الثلاث بنوك اللي يعتبروا ملك الحكومة المصرية. كمان البنك الأهلي عنده شركات تابعة ليه زي الأهلي للصرافة، الأهلي للتمويل العقاري، نادي البنك الاهلي، الاهلي كابيتال ده للاستثمار العقاري، والاهلي للخدمات الطبيه او شركه الاهلي للخدمات الطبيه.
دي ابرز الشركات او المؤسسات التابعه للبنك الاهلي المصري. كمان الشيء يذكر يعني ان البنك الاهلي دي شركه او عنده شركه تابعه خارج مصر في لندن، بتدير اعماله بره مصر، موجوده في لندن في بريطانيا. كمان سنه 2006 البنك الاهلي افتتح اول مكتب ليه في دبي. وطبعا البنك الاهلي طبعا هو يعتبر من اكبر البنوك على مستوى الوطن العربي. يكفي ان هو سنه 2016 خد افضل اداء مصرفي في مجله اسمها مجله العلامات التجاريه العالميه. فده كان نبذه سريعه ومختصره عن ايه البنك الاهلي، اصله وتاسيسه وايه الادوار اللي قام بيها على مدار تقريبا 125 سنه او 126 سنه. نيجي للنقطه الثالثه او المصطلح الثالث وهو توحيد المانيا. ناس كتير ما تعرفش او ناس كتير كانت بتسمع مصطلحات المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه، ايه دول او ايه عباره عن بالمختصر المفيد كده، بعد الحرب العالميه الثانيه المانيا تم احتلالها وتقسيمها لاربع اجزاء. جزء تابع للاتحاد السوفيتي، جزء تابع لامريكا، جزء تابع لفرنسا، وجزء تابع لبريطانيا. تمام؟ فاحنا كنا طبعا اتكلمنا قبل كده في جزئيه الحرب البارده ان امريكا وبريطانيا وفرنسا كانوا يعتبروا في معسكر واحد وضد الاتحاد السوفيتي. ففي اتفاقيه اسمها اتفاقيه بوتسدام، دي قسمت المانيا على اساس ان هم اربع مناطق احتلال، وكان المخطط فيما بعد ان هم هيوحدوهم مره ثانيه بدوله واحده. بس طبعا اختلاف رؤيه المعسكرين اللي هو الاتحاد السوفيتي وامريكا بعد الحرب ادى ان الاتحاد السوفيتي الجزء بتاعه اسس دوله فيه، دوله شيوعيه طبعا تبع ليه وافكاره، اسمها المانيا الغربيه، المانيا الشرقيه. والولايات المتحده وبريطانيا وفرنسا اللي هم كانوا ليهم ثلاث مناطق احتلال كونوا بالمناطق بتاعتهم المانيا الغربيه او جمهوريه المانيا الاتحاديه. على مدار من سنه 1945 لسنه 1990 كانت دولتين عكس بعض، زي ما احنا قلنا دي دوله شيوعيه اللي هي المانيا الشرقيه، ودوله راسماليه اللي هي المانيا الغربيه. من ابرز الحاجات اللي حصلت طبعا كان في سياج حدودي ما بين دولتين، سياج فاصل ما بين المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه. طبعا غرض السياج ده علشان المواطنين الموجودين في المانيا الشرقيه ما يهربوش لالمانيا الغربيه اللي هي كان مستواها الاقتصادي اعلى، مستواها المعيشي اعلى بكتير من المانيا الشرقيه. كمان العاصمه برلين اتقسمت اربع اجزاء، برضه ثلاث اجزاء، يعني كل جزء تبع فرنسا وبريطانيا وامريكا الاتحاد السوفيتي. الجزء اللي تبع الاتحاد السوفيتي اللي هو عرف ببرلين الشرقيه، وده كان عاصمه المانيا الشرقيه. والجزء الثاني اللي هو تبع الثلاث دول اتعرف ببرلين الغربيه، وكان بيفصل حاجه بينهم مشهوره قوي اسمها سور برلين، كان بيقسم المدينه نصين، لدرجه ان كان في بيت في برلين الشرقيه بيبص عادي على البيت اللي في اللي في برلين الغربيه. الاثنين مفيش فاصل بينهم غير سياج او سور واحد. فدي كانت من الحاجات او المفارقات الغريبه جدا، ان هو انت ممكن يكون ناس قرايب، واحد تصادف ان هو كان بيته في برلين الشرقيه والتاني برلين الغربيه، فده بقى مواطن وده بقى مواطن تاني، يعني الاثنين بقوا مواطنين في دولتين مختلفتين. دي كانت احد المشاكل اللي حصلت في الحرب البارده، واللي اتعمل بسببها سور برلين سنه 61 علشان برضه زي ما بقول يمنع الهجره من برلين الشرقيه لبرلين الغربيه المتطوره واللي هي فيها فلوس واللي هي اقتصاديا اعلى من برلين الشرقيه. نيجي بقى لتوحيد المانيا. في نهايه الثمانينات بدا الاتحاد السوفيتي يضعف. طبعا الاتحاد السوفيتي هو المسيطر على الدول الشرقيه، الدول الشيوعيه بما فيهم المانيا الشرقيه. بدات قبضته تقل، وبدا ان هو يدي حريات اكتر للدول الشرقيه. فابتدت اتجاه او اصوات كتيره مطالبه ان هم في المانيا الشرقيه ان هم يتحدوا مع المانيا الغربيه، والعكس برضه في المانيا الغربيه. وبالفعل في سنه مارس 1990 حصلت اول انتخابات حره ونزيهه في تاريخ المانيا الشرقيه، وكان ناتج الانتخابات دي حكومه كان هدفها الوحيد هو اعاده التوحيد او توحيد المانيا الشرقيه مع المانيا الغربيه. وده فعلا على مدار تقريبا 6 أو 7 شهور في سنه 90 من مارس لحد اكتوبر حصل مفاوضات ما بين المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه واتفقوا فعلا على التوحيد. حصل مفاوضات كمان ما بين المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه والدول الاربعه الكبيره اللي هي فرنسا وبريطانيا وامريكا والاتحاد السوفيتي، وفعلا تم امضاء معاهده في موسكو باعاده توحيد الالمانيتين. وبالفعل يوم 3 اكتوبر تم توحيد المانيا الشرقيه والمانيا الغربيه في المانيا الموحده.
اللي هي جمهورية ألمانيا الاتحادية، واللي هي طبعا مستمرة لحد دلوقتي. وبكده يعتبر التوحيد الثاني لألمانيا، بعد لأن عايزين نفرق ما بين التوحيد ده وما بين إعادة توحيد ألمانيا سنة 1871، ده اللي إن شاء الله هنتكلم عليه برضه في حلقات تانية. ودلوقتي احنا قلنا 3 نقط، فبما ان النقطة الرابعة والأخيرة فحبينا إن احنا نحل بيه. ونحل بإيه؟ غير بأم علي. إيه هو أم علي؟ أو ليه طاجن أم علي؟ أو إيه اسم أم علي؟ بمختصر الشديد، كان ايام المماليك او ايام نشأة الدوله المملوكيه، انا حتى كنت ذكرتها في حلقه قبل كده، ان شجره الدر كانت زوجة عز الدين ايبك، وعز الدين ايبك كان له زوجه اولى. المهم يعني شجره الدر تأمرت وقتلت ايبك، فزوجة ايبك الاولى ندرت ان هي لو قتلت شجره الدر هتوزع طاجن على الناس او توزع حلويات على الناس. بمنتهى البساطه قامت زوجة ايبك بقتل بالفعل شجرة الدر، وقامت بإن هي توفي نذرها، فأمرت الطباخ بتاعها إن هو يعمل حلويات ويوزعها على الناس. فالطباخ عمل إيه؟ عمل طاجن مكون من لبن وسكر واللي هو العيش الناشف أو الرقاق اللي إحنا بنقول عليه، وعليه مكسرات، وقام بتوزيعه على القاهرة كلها. فبقى الناس اللي بيوزعوا الحلويات على الناس يسألوهم ده منين أو من مين، فيقولوا لها ده من أم علي. ففضلت مع الزمن ده من أم علي، ففضل الاسم بقى ثابت على الطاجن ده، أي طاجن اللي هو فيه رقاق عليه لبن وسكر ومكسرات، فتسمى من هنا باسم أم علي، أو أطلق عليه الاسم أم علي لحد وقتنا هذا. فده أصل التسمية، ده راجع لزوجة عز الدين أيبك الأولى لما قتلت شجرة الدر، ووفت بنذرها إن هي توزع على الناس طاجن رقاق باللبن والسكر والمكسرات. وبكده انتهت حلقة النهاردة عن 4 مصطلحات احنا اخترناهم ان هم يكونوا نوعا ما مصطلحات مشهورة بتتسمع كتير، وحبينا ان احنا نوضحهم بشكل اكبر للناس بشكل بسيط وسهل على الناس علشان المعلومات الاساسية توصل. وما تنسوش طبعا تتابعونا واللايك وسبسكرايب في القناة، وشكرا لكم جدا. السلام عليكم.